صباحك مسك برعاية منظفات الوزير. منظفات الوزير، خيارك المفضل. أهلا وسهلا بكم مجددا في صباحك مسك، وفقرتنا الأولى لهذا اليوم فقرة طبية وتتحدث عن موضوع الشخير، والذي تقول إحصائيات أن ربما 40 إلى 60% من الناس يعانون من الشخير أثناء النوم. ومعنا عبر الاتصال الدكتور معتصم محمد قرابيلو، وهو الطبيب الاستشاري والأخصائي بأمراض الأذن والأنف والحنجرة. يسعد صباحك دكتور. يسعد صباحك أخي الكريم، شكرا لك والإذاعة صباح الخير لجميع المستمعين. صباح الخير. صباح الخير دكتور. كما قلت أن تقول الإحصائيات ربما أن هناك 40 إلى 60% من الناس تعاني من الشخير أثناء النوم. لو بدأنا بالأسباب، ما هي أبرز أسباب هذه الظاهرة التي قد تكون مزعجة للبعض؟ صح كلامك، الشخير هو مزعج، والإزعاج غالبا لما يكون الشركاء اللي مع الشخص اللي لديه الشخير، وهي نسبة التفاوت بين 40 إلى 60%. هذا التفاوت يختلف حسب العمر وحسب الجنس، يعني دائما هو يشاهد عند الذكور أكثر وعند المتقدمين في العمر أكثر. كل ما ازداد العمر ازدادت نسبة الإصابة بالشخير. الشخير هو صوت مزعج، يعني بيصدر عن الشخص النائم. معظم الناس احيانا بيطلع لهم صوت خفيف ما يسمى الشخير، يسمى باللغه العربيه عطيط. هذا نتيجه يعني وضع الراس بيكون غير مناسب، بس الشخير بيكون صوت عالي، وفي حالات بتكون اكثر صوت عالي ومزعج ومصعوب بنوع من توقف التنفس، يعني بتاثر على بالمستقبل على المريض، تسبب اعراض قلبيه غالبا يعني. يعني إذا هناك كما ذكر دكتور، حتى ألخص الفكرة، هناك صوت طبيعي أحيانا بيكون ممكن يكون له علاقة بالتعب. أيوة. أو وضعية النوم. وضعية النوم، رأس غير مناسب، إنسان تعب كثير، أحيانا الحالة النفسية، وهذا أحيانا لا يطلق عليه شخير، بيكون صوت خفيف يسمى عطيط يعني. هذا ما له أهمية كثير، مجرد إصلاح النوم، إصلاح والحالة النفسية أحيانا والراحة، وأخذ قسط من الراحة ونوم كثير غالبا بيروح، يعني هذا ما بيكون مزعج كمان يعني. الشخير صوت عالي يعني. دكتور جميل. إذا معناها الشخير المزعج للآخرين، ما هي أبرز أسبابه لو أردنا أن نعيد ترتيب الأفكار؟ أيوة، بالنسبة للأسباب يعني هو الشخير يصدر من الجهاز التنفسي، لذلك غالبا يكون المنشأ من الجهاز التنفسي والعلوي، يعني نتيجة هو حركة الأنسجة الرخوة بالعوم واللهات أثناء مرور الهواء يعني. تتدخل بقى هون الأعراض الأسباب الانسدادية بالأنف، الحرارة الوترة، ضخامة الطرينات، الزوائد، ضخامة اللوزات، البداني. هي البداني ما لها علاقة، البداني بشكل عام هو سبب رئيسي، مثل ضخامة اللوزات. البداني بتسبب تراكم النسيج الذهني في مكان الحلق، يعني في مكان البلعوم، تؤدي إلى تضيق وتؤدي إلى الشخير. المشروبات الكحولية، أحيانا تشوهات الفك وخاصة الفك السفلي، ضخامة اللسان، خاصة قاعدة اللسان، وأن التدخين والمشروبات الكحولية، تقدم العمر، هي كلها من أسباب الشخير. يعني دكتور، إذا هناك أسباب، يعني فيما ذكرت هناك أسباب جدية للشخير، يعني تحتاج إلى متابعة. أكيد إذا وصل الشخير لدرجة أنه فيها بترافق مع نوع توقف التنفس، لازم المريض يراجع الطبيب. هون صار الشخير تابع لاختصاص جديد دخل على طب اختصاص أمراض النوم، بنعمل له دراسة بتحدد السبب، بنعمل له تخطيط نوم، وأحيانا صور شعاعية وفحص سريري، ولازم يتعالج إما بعلاج بعض الأدوية، ما كثير الأدوية تأثير، بعض النصائح بالنوم، وبعض الأدوات المساعدة، وأحيانا في علاج
جراحي يعني. الدكتور، يعني نحن تعودنا دائما خلينا نقول بالحياة الطبيعية، أو إنه بنعتبر إنه خلص فلان بيشخر وخلص، يعني إنه هيك هذا فلان بيشخر وفلان ما بيشخر، وكأنها أمور خلص هيك وهبية وخلق بها الإنسان. يعني هل نفهم الآن دكتور إنه الشخير إذن هو حالة في كثير أحيان بتكون مرضية وقابلة للعلاج؟ نعم، هي حالة مرضية، نعم، قابلة للعلاج غالبا، وكل حالة بتدرس لحالها وعلاجها مختلف عن الحالة الثانية طبعا. يعني مثلا مريض البدين ينصح بتخفيف الوزن، وأحيانا تخفيف الوزن بنسبة كبيرة، تغيير وضعيات النوم، إذا في أي أسباب مثل هذه المصطلحة الجراحية، أسباب بالفعل ضخامة الأوزان، كل هالأسباب هي من هذا. وأحيانا في بعض الأجهزة بتعطي ضغط إيجابي للهواء، بنحط أسباب النوم لمنع الشخير. يعني الشخيرة له أسباب أحيانا بيأثر على عمل القلب وعلى تركيز الدماغ، وممكن يأثر على العلاقة بالصلب الشريان السباتي. يعني له تأثيرات مع الفترة الطويلة من الشخير بنقص الأكسجين الدماغ وصعوبة التنفس. هي كلها أعراض، كلها أسباب قد تسبب أعراض لأسباب خطيرة ثانية. ضعف التركيز والنوم أثناء النهار ممكن يؤدي إلى حوادث السيارات، إلى يعني أمور خطيرة أحيانا تكون. يعني فعلا دكتور، أنا أريد أن أقف عند هذه النقاط التي تذكرها مهمة جدا في تسليط الضوء على أهمية الموضوع. يعني كثير من الناس تنظر إلى الشخير فقط لأنه هو عادة يزعج الشخص الموجود بجوار هذا الشخص، فإذا كان الشريك قد تأقلم مع الموضوع فخلص انتهينا من المشكلة. يعني كثير من الناس تتعامل مع الشخير فقط من هذه الزاوية، من باب أنه مزعج للآخر، فإذا هذا الآخر قد اعتاد على الموضوع انتهى الموضوع والحمد لله الأمور مشيت على خير. لكن إذا أنت تتحدث دكتور عن أن الشخير قد يقف وراء أسباب مرضية وقد تحدث بعض مضاعفات. دكتور، متى يجب على الشخص اللي بيعاني من هذه الظاهرة، وعم نحكي نحن نسب عالية، بنحكي عن نصف الناس تقريبا تعاني من الشخير، متى يجب عليه أن يراجع طبيب؟ إذا أثر الشخير على العلاقة الاجتماعية، هي أي سبب معين، أحد مضاعفات الشخير العلاقة الاجتماعية مع الشريك الآخر، في حالات تأثر. يعني ما كل الشركاء ممكن يتحملوا، ممكن تؤدي لحالات طلاق أحيانا أو مشاكل اجتماعية. هذا أحد الأسباب. نعم. إذا أثر على الحالة الصحية، مثلا الشخص حسب مهنته بدأ دقة أثناء وتركيز أثناء العمل، الشخير يؤدي إلى صعوبات في النوم. يعني بيصير الصبح ما هو شبعان نوم، ما هو مركز. يعني إذا بسوق سيارة ممكن يسوي حادث، ممكن يعطي نوبات نوم، يعني فترات نوم أثناء القيادة يسبب مشاكل. وأسباب أخرى مثلا الشخير العالي المترافق مع نسميها نوع انقطاع التنفس أثناء النوم. إذا سبب نوع انقطاع التنفس أثناء النوم ممكن تأثر على القلب، ممكن تسبب إلى وفاة مفاجئة أثناء النوم نتيجة توقف القلب، ممكن تسبب على الدماغ. كذا في دراسات جديدة شافوا أنه علاقة مع الشريان السباتي. هذا الشريان السباتي بالرقبة مسؤول عن تروية الدماغ. وجدوا أنه في علاقة مضطردة بين الشخير وتصلب الشريان السباتي. يعني هاي الأمور كلها ما بس العلاقة مع الشريك، يعني في الشخير يسبب مضاعفات صحية على الشخص نفسه اللي بيشخر. دكتور، يعني إذا مثل ما تفضلت هناك إذا أسباب ممكن تكون كتير جدية، لكن لو أتينا إلى ممكن تكون كما ذكرت بعض الأسباب بسيطة أو في متناول الإنسان، يعني ما هي الإجراءات النصائح اللي ممكن نقوم بها حتى نتخلص من فلنقل حالات الشخير البسيطة التي لا يقف وراء سبب مرضي كبير كما تفضلت؟ ما هي الإجراءات أو النصائح اللي ممكن تعطى للمريض بحيث أنه إذا نفذها قد يتخلص من الشخير، وإذا لم يتخلص هنا نقول إن الموضوع بحاجة إلى الذهاب إلى أخصائي؟ كل ما الشخير هلا صار مرض له علاقة باختصاص اسمه أخصائي أمراض النوم.
يعني مراجعة أخصائي أمراض النوم قبل الذهاب إلى طبيب التنفس الحجرة. يعني مثلا مريض يشخص شاف مريض آخر أو يشخص عمل عملية انحراف واتضاع الشخير، مو ضروري نفس العلاج. نعم. ما لازم يروح عن طبيب الأذن أو الحنجرة في البداية، لازم يراجع طبيب أخصائي أمراض النوم. نعم. يجري بعض الفحوصات وأهم تخطيط النوم لتحديد السبب. يعطيه بعض النصائح، قد تكون الأسباب كلها بسيطة، قد يكون بداني، مجرد الشخص ينزل وزنه للطبيعي بروح الشخير، بتحدد السبب وعلى أساس هذا السبب يتم العلاج، إما جراحيا أو بعض النصائح أو وضع بعض الأجهزة المساعدة أثناء النوم. دكتور معتصم، موضوع يعني النوم وظروف النوم إلى أي مدى ممكن أن تؤثر؟ يعني ما هي الظروف الأفضل التي ممكن أيضا التي من شأنها أن تخفف من هذا الأمر؟ وضعية النوم، الموضوع الوسائد، غير ذلك. هل هناك يعني ظروف نوم معينة تساعد على أن تبعد الإنسان ربما عن هذه الحالة؟ أكيد، يعني مع الاستقصاءات ممكن يعمل صورة جانبية يشوفوا إذا في المسافة بين راحة اللسان والجدار الخلفي بالعمق قليلة، ممكن يعطوه بعض النصائح، يعني يرفع المخدة شوي بزاوية معينة، يرفع في بدان يخفف وزنه مشان يخف النسيج الذهني الموجود في البلعوم. النوم له علاقة، والنوم وقت بنعمل التخطيط بنعمل بظروف جيدة، يكون المريض مرتاح، وسائل بتكون جيدة، وبتراب ضربات القلب، بتراب الأكسجين، يعني بتراب عدة شغلات بأجهزة المريض أثناء نومه وقت نعمل تخطيط النوم. يعني هي لها علاقة كثير عادات النوم السيئة. من في ناس بتنام على بطنها بضغط الجهاز التنفسي. يعني دكتور جميل. إذا حتى النصائح، تقصد دكتور موضوع الوسائد وكذا مرتبطة بالشخص نفسه، يعني إنه تكون خاصة بهذا الشخص. هذا كمان كل مريض شخير حالة لحالة، لحالة، وعلى أساسه يحدد العلاج. ليس هناك وصفة سحرية تعطى كل المرضى. جميل. دكتور، ذكرت قبل قليل ابتعاد عن عادات النوم السيئة. لو أردنا فعلا أن نختم في هذا اللقاء ما هي أبرز عادات النوم التي يمكن أن تصنف سيئة بشكل عام، يعني والتي قد تؤدي إلى الشخير أو غيره، لكن ما هي أبرز العادات التي يجب تجنبها في خلال النوم؟ النوم على الظهر أو النوم على البطن من العادات السيئة، من الأفضل ينام على الجنب مشان يكون الجهاز التنفسي حار. مثال تكون متوسطة، لا كثير عالية، إلا إذا بعض المرضى القلبيين أو إذا مريض مدين كثير بده يرفع الوسادة مشان ما يصير ضغط البطن على حجاب الحاجز، يضغط على الصدر. ما يأكل قبل النوم مباشرة على الأقل 3 ساعات، لا تكون المادة ممتلئة كثير. ابتعاد عن تدخين المشروبات الكحولية خاصة قبل النوم. يعني هاي بذهننا له. جميل. إذا هذه النصائح فعلا مهمة قبل النوم حتى تكون هذه الساعات ساعات مليئة. ربما يعني أيضا نضيف موضوع الابتعاد، يعني أن تكون الهدوء والظلام أيضا ربما من النقاط التي تكون تهوية جيدة، يعني كل هذه الأمور. لأن البعض دكتور يعني حتى موضوع صارت وجود الأجهزة والتلفاز وغير ذلك وبقاء الإضاءة، فالناس بتنام وبتفيق بتحس حالها لساتها تعبانة لأنه هي عايشة نفس الضغط ونفس الستريس. دكتور أشكرك جدا إذن على هذه الإضاءات. صباحك مسك برعاية منظفات الوزير. منظفات الوزير، خيارك المفضل.